لأمتى بنضل هيك؟ طلعي فيني مانك حاسة بشي، ليش عم تكذبي على حالك؟ ليش كل ما أقرب منك بتهربي؟ أنا ما عم بهرب منك، بس أنا ما بحق لي. لكن ليش طلعتي من غرفتك للدوري علي؟ ليش عم تبكي هلا؟ قولي بيان، قولي. ما بقدر جد، ما بقدر. نحن عم نعمله غلط، نحن شو عم نعمل؟ اللي كان لازم نعمله من زمان وحابسينه جواتنا. من وقت ما شفتك وعيوني لحقتك حاولت ما افكر، وخاصة بعد ما قرر غمار يتجوزك قتلت مشاعري. حتى بالحلم ما كنت اسمح لحالي اني افكر فيكي. كل ما كنت حاول شيلك من راسي ارجع لاقي حالي عم بتعلق فيكي اكتر. بيان، حاسة باللي انا حاسس فيه؟ حاسة. انا حاسة فيك من زمان جاد، من لما خدت عن الوعي بين ايديك بالمستشفى، من لما ضحيت بحالك لتحميني من رصاصة. هيدا الشغل يلي حطيته على جرحك بعده لهلا معي. خفت عليك كتير، حسيت شي تجاهك بحياتي مش حسيته تجاه حدا. وقت اللي كنت عم تحكي مع رفاق على التليفون وطلعت عيون وقلت لها بحب، وقت عرفت انت بتعني لي، انا صرت اكره الليل واحب النهار لاني رح اشوفك وانتي معك. النهار يلي ما بتكون فيه معي بشتملك كتير وبحس بضياع. عم قولها لإلك بيان، بحبك أنا. قولي لي إنك بتحبيني، قولي. خلصنا من هالعذاب،